وقعت مواجهات بين قوات الأمن اللبنانية والمحتجين في محيط مجلس النواب أثناء انعقاد جلسة البرلمان للتصويت على منح ثقة لحكومة حسان دياب، واستخدمت قوات الأمن الرصاص المطاطي والقنابل المسيلة للدموع لتفريق المحتجين. المزيد في تقرير مراسلتنا من بيروت ليال خروبي. هكذا بدا وسط بيروت في يوم انعقاد جلسة الثقة البرلمانية لحكومة حسان دياب. إلى ساحة معركة تحول محيط مجلس النواب. مئات المحتجين حاصروا البرلمان، فبحسبهم نصاب انعقاد الجلسات النيابية بعد 17 من تشرين الأول أكتوبر لم يعد عدديا بل شعبيا. المحتجون تدافعوا مع قوى الأمن اللبناني وأحرقوا أحد المصارف، فكان كر وفر استخدم خلاله الأمن الرصاص المطاطي وقنابل الغاز المسيل للدموع، ما أدى إلى سقوط عشرات الجرحى. فاستفزوهم وبلشت مثل العادة، ما أكيد ما في حدا لا مسلح ولا حامل معه شيء تاني. لحد ما سلمية، بس بعد ما وصلنا ل 120 نهار ما حدا عم يرد علينا، الجلسة ماشي ما كأنه في شيء. حكومة طلع، حكومة محاصصة، حكومة ترقيع، حكومة مشابهة اللي كان قبل، يعني خلص بطلت سلمية. جلسة الثقة انعقدت في ظروف أمنية استثنائية، حيث جرى استقدام تعزيزات عسكرية للجيش اللبناني لتأمين دخول النواب الذين اضطر عدد منهم إلى المبيت داخل أروقة المجلس كي لا يتعذر وصولهم ويطير النصاب القانوني. وفي الحالتين يصر المحتجون على أنه لا ثقة بالحكومة وببيانها الوزاري. وهيدي الثقة يعني لو أخذوها اليوم هي أصلا شعبيا ساقطة، دوليا ساقطة، كل شيء به بالشارع ساقطة. حدا من هالحكومة اجى حكي مع الناس، ما حدا قال للناس انه نحن فهمانين اوجاعكم، فهمانين يعني اللي عم تتعرضوا له، فهمانين الانهيار القائم بالبلد. ضبابي هو الواقع المالي والاقتصادي في لبنان، ووعود الحكومة الجديدة قنابل دخانية لن تغير في واقع الحال شيئا، يقول المحتجون. أما عربيا ودوليا فلم يرحب بها أحد حتى الساعة، بانتظار مساراتها السياسية والإصلاحية. في الوقت الذي التأم فيه مجلس النواب لمنح حكومة حسان دياب الثقة، احتشد الشعب اللبناني في الشارع لحجب الثقة عنها. وهذه الحكومة وإن نالت الثقة البرلمانية، إلا أن التحدي الأكبر من بعد يوم الأربعاء هو أن تنال ثقة الشعب اللبناني والمجتمع الدولي. ليال خروبي، قناة اليوم، بيروت. للحديث عن المشهد اللبناني أرحب بضيوفي معي من بيروت دكتور مكرم رباح، كاتب وباحث سياسي ومحاضر في دائرة التاريخ في الجامعة الأمريكية، ومن بيروت أيضا دكتور فادي الأحمر باحث سياسي. ضيفي الكرام أهلا ومرحبا بكم على شاشة قناة اليوم. دكتور فادي الأحمر، لو أبدأ سؤال حلقتي من عند حضرتك، الآن وسط احتجاجات بالشارع اللبناني، البرلمان اللبناني يمنح الثقة للحكومة الجديدة بأغلبية 63 صوت، كيف ستكون مآلات المشهد في ظل هذه الحركة الاحتجاجية من قبل الشارع اللبناني؟ مساء الخير لك ولضيفك الصديق دكتور مكرم وللمشاهدين. يعني المشهد سيستمر كما كان بالأمس. هناك ثورة في الشارع تصرخ غير لم تعطي ثقتها لهذه الحكومة، وهي ستستمر في حراكها، في انتفاضتها، وفي إعلاء صوتها، وفي الاستمرار بمطالبها، وهي حكومة اختصاصيين مستقلين وانتخابات نيابية مبكرة ومحاربة الفساد ومحاربة الفاسدين واستعادة الأموال المنهوبة. يعني هذا باختصار. وبالتالي هناك في المقابل هناك طبقة سياسية للأسف. يعني هذه الحكومة أصبحت هي جزء منها، لأن هذه الطبقة السياسية ولو أن جزء منها هو محور حزب الله، يعني حركة أمل نبي بري والطي الوطن الحر، هم من سموا، هم من شكلوا، وهم من أعطوا الثقة، ولكن هي الطبقة السياسية هذه، هم جزء من هذه الطبقة السياسية المرفوضة من الثورة اليوم. وبالتالي يعني هناك هذه الحكومة أصبحت جزء من هذه المنظومة السياسية التي ستبدأ العمل، ولكن على وقع صراخات الشارع وعلى وقع غضب الشارع الذي سيستمر. هذا هو المشهد الذي سيطبع لبنان يعني في الأيام أو في الأسابيع والأشهر وفي الأشهر المقبلة، وهذا ما سيزيد للأسف يعني الوضع المأزوم الموجود في لبنان على المستوى الاقتصادي والاجتماعي والمعيشي.
لأنه لو كان هناك حكومة حصلت على ثقة الشارع قبل المجتمع ثقة الشباب، كان يمكن أن نبدأ بالخروج من، أو أقله وقف الانهيار الحاصل اليوم في لبنان، وعني بذلك الانهيار المالي والاقتصادي. نعم دكتور مكرم رباح، يعني الآن لو وقفنا عن تصريح رئيس اللبنانية ميشيل عون عندما قال بدأنا مرحلة جديدة بعد نيل الحكومة ثقة مجلس النواب، يعني برأيكم تصور الرئيس اللبناني لهذه المرحلة كيف هي في ظل هذه الحركة الاحتجاجية؟ هل هي قريبة من مطالب الشعب أو الشارع اللبناني، أم هناك تصور آخر في وادي آخر دكتور مكرم؟ لا شك بأن المرحلة الحالية والثورة التي تحصل الآن هي نتيجة التسوية الرئاسية التي أوصلت بميشيل عون إلى سدة الرئاسة، وعرت لبنان وعزلت لبنان عن محيطه العربي وحتى عن المجتمع الدولي. ليس خفي عن أحد بأن ميشيل عون لا يزال موهوم بأن هذه الأزمة هي أزمة اقتصادية، ولا يعي بأن المشكلة الأساسية هو سماح حزبه وصهره جبران باسيل لحزب الله بأن يستعمل الدولة اللبنانية كمنصة لإطلاق النار على العالم العربي الذي كان في الماضي يؤمن للبنان شبكة أمان مالية. المشكلة ليست باقتصادية، وأن حجم الاقتصاد اللبناني ونحن قادرين على إعادة هيكلة هذا الاقتصاد إن كان هناك مشيئة، ولكن ليس هناك مشيئة. والشيء الأخطر بأن الطبقة السياسية اللبنانية برمتها تستعمل حزب الله كذريعة لعدم القيام بالإصلاحات، وفي نفس الوقت أن حزب الله لا يزال يتعاطى مع لبنان على أنه مجرد نوع من فندق يقطن به، ولكن في نفس الوقت يقوم بغزوات في المنطقة. وهناك شيء غريب جدا بأن محمد كوثراني وهو عضو بارز في حزب الله يقوم بجمع الأطراف في العراق ويقوم بالاستشارات، وهذا شيء يؤكد الاتهامات من العالم العربي والدول العربية الشقيقة بأن لبنان الآن هو رهينة حزب الله، إن كان رهينة اقتصادية أو حتى رهينة سياسية. نعم دكتور فادي، بالعودة إليك، يعني في ظل هذا الطرح وكأنه يفهم بأن كتب على اللبنانيين ولبنان أن يكون أسير أو أسرى لموضوع الطوائف والمذاهب في داخل الواجهة السياسية اللبنانية على أقل تقدير كما يقال. لا، يعني لبنان أسير، هو صحيح أن هناك حالة طائفية غير مسبوقة في لبنان، ولكن ليست التركيبة اللبنانية، ليس لبنان يعني تركيبة لبنان أو الدستور اللبناني أو هذه الصياغة، هذا الميثاق، هذا الدستور الذي عاش، واليوم هذه السنة نحتفل ب100 عام على تأسيس لبنان الكبير. ليس هي المشكلة هنا، المشكلة هي في الأداء السياسي، المشكلة وخاصة ما بعد مرحلة خلال الحرب وما بعد الحرب اللبنانية، أن زعماء الطوائف الذين هم رؤساء أحزاب طائفية يعني استغلوا الطائفية لتثبيت زعامتهم على رؤوس أحزابهم، وهم أشبه بديكتاتوريين، يعني هم ديكتاتوريين ليسوا أشبه، هم ديكتاتوريين على أحزابهم، وبالتالي لكي يستطيع الديكتاتور الاستمرار والحفاظ على سلطته كان من الطبيعي أن يخلق عدو أو يخيف أو يخلق خوف معين لدى مناصريه أنه وهو يحميهم. والخوف هنا كانوا الذين يخلقوه ويستعملوه هو الخوف من الطائفة الأخرى، السني تجاه الشيعي، الشيعي تجاه السني، المسلم تجاه المسيحي، ضد المسيحي، والمسيحي ضد المسلم إلى ما هنالك. وبالتالي ذلك نحن نعيش حالة طائفية غير مسبوقة. صحيح هي جزء من أزمة النظام اللبناني. وهناك أيضا الدستور الذي صيغ في مرحلة التأسيس لكي يتمثل كل مكونات المجتمع اللبناني فيه للمشاركة في السلطة. أصبحت هذه المشاركة محاصصة، يعني استغلتها هذه الطبقة السياسية خاصة ما بعد الحرب الموجودة حاليا منذ 90 حتى اليوم، والذي عاد إليها من بعد 2005. استعملوا هذه المشاركة التي أرادها المشرع لتصبح محاصصة في النظام، محاصصة رخيصة، محاصصة بمعنى أنه على مستوى إدارات الدولة، على مستوى الصفقات، على مستوى السمسرات، على مستوى الاستفادة ونهب المال العام، وأيضا على مستوى الزبائنية السياسية. لذلك هي نظامنا مأزوم. ولكن ليست المشكلة بالطائفية كطائفية، يعني كل المجتمعات مركبة تجد صيغة لها لكي تتمثل كل المكونات، ولكن المشكلة ليست في دكتور فادي حقيقة هذه الصيغة، إنما في تطبيقها. يعني أنا حابب استوضح هذه الفكرة منك، يعني موضوع الطائفية أنا تحدثت وأشرت إلى موضوع
توزيع الحقائب في الحكومة اللبنانية الكل يعلم بأنها توزع على أساس طائفي، أليس كذلك أم ماذا دكتور فادي؟ صحيح هي مناصفة بين المسلمين والمسيحيين، وبين المسلمين بشكل عام، مثلا المناصفة بين السنة والشيعة، وهناك كوتا معينة للدروز، ولدى المسيحيين أيضا يعني هناك عدد معين للموارنة الطائفة المارونية، وعدد معين للأرثوذكس، وعدد أقل للروم الكاثوليك، وللأرمن أيضا. بهذه الطريقة يعني في مجلس وزراء وفي مجلس نواب أيضا التمثيل على أساس طائفي بشكل مناصفة بين مسيحيين ومسلمين، وفي عند المسيحيين أيضا هناك كوتا يعني معينة لمختلف طوائف المسيحية، وكوتات معينة لمختلف طوائف الإسلامية. هذه الصيغة بالأساس جيدة، ليست سيئة بحد ذاتها، ولكن للأسف طريقة تطبيقها بخاصة ما بعد الحرب من هذه الطبقة السياسية مسألة كانت أدت إلى هذه وجزء من هذه الأزمة. لأرى إلى أي مدى يتفق معك دكتور مكرم رباح في هذه الجزئية. دكتور مكرم، هل مشكلة لبنان الآن هي مشكلة دستورية أم مشكلة شخصية حزبية أو مشكلة شخصيات سياسية؟ ماذا بالضبط دكتور مكرم؟ أنا أوافق الدكتور فادي في وصفه بأن النظام اللبناني والتعددية الموجودة هي نعمة، ولكن هذه الطبقة السياسية عبر عدم احترامها لهذا التنوع قد حولتها إلى نوع من النقمة. النظام اللبناني كما وضع سنة 43، ونحن نتكلم، وأعتقد أستاذ فادي يوافقني بأن نحن بحاجة إلى تحديث هذا النظام، تصبح المواطنة هي الشيء الأساسي بطريقة نقدر أن نحمي هذه الهويات المتعددة، ولا نتجه نحو الأكثرية والأقلية، لا سيما بأن لبنان قائم على هذا التنوع. ولكن في نفس الوقت المبدأ الأساسي للبنان 43 وحتى لبنان الطائف هو الحياد. لا يمكن للبنان أن يكون جزء من المحاور وأن يقف مع المحور الفارسي في وجه المحور العربي، علما بأن النموذج الاقتصادي اللبناني الذي وضعه الآباء المؤسسين يؤكد على أن هذا النظام المصرفي الليبرالي عليه أن يكون قادر على العبور نحو الشرق ونحو الغرب. أما قيام حزب الله الآن بحتى استغلال الطوائف ومحاولة أن يقوم بخطف الطوائف من الداخل، إن كان عبر تحالفه مع التيار الوطني الحر وتحويل أحد الطوائف المؤسسة وهي الطائفة المارونية وضعها في محل تدافع عن سلاح غير شرعي خارج الدولة، هو نوع من مغادرة لهذا النموذج اللبناني. أن الشباب في الشوارع في بيروت يطالبون بنظام جديد، قد لا يكون هذا النظام نظام خالي من الطائفية 100%، ولكن لا شك بأن النظام القديم والنظام الزبائني الذي تعتمده هذه الطبقة السياسية قد سقط في 17 تشرين لسبب بسيط: لم يعد هناك مال ليتم استعماله وضخه في هذا النظام. ومن هنا أن الأعمار، وأنا أتكلم هنا عن تلاميذي في الجامعة، لا يكترثون بهذه الطائفية، فهم يريدون وطن قابل للحياة. والوطن الذي نعيش به الآن والنموذج الذي يريد حزب الله وبعض حلفاء حزب الله أن نعيش به هو يعود إلى القرون الوسطى، وهذا شيء مرفوض. ومن هنا سيبقى لبنان هو لبنان الرسالة ولبنان التعدد، ولكن نحن نطمح إلى لبنان المواطنة، وهو الشيء الوحيد القادر على حماية لبنان والشعب اللبناني. نعم، يعني وكأني بفهم من هذا الطرح دكتور فادي بأنه يتم فرز مواطنين داخل لبنان على أساس طائفي، يعني يكون درجة أولى ودرجة ثانية، والشارع اللبناني يريد دعنا نقول القضاء على هذه الظاهرة على أقل تقدير أو كما يتم وصفها. دعني أوضع مسألة سيدي، أنه أضيف مسألة بالنسبة للدستور اللبناني، إن كان دستور 1926 أو دستور 1990 الذي نتج عن اتفاق الطائف، يقول بأنه الطائفية، هذا التوزع الطائفي، إن كان في الرئاسات الثلاث أو في مجلس وزراء أو في مجلس نواب أو في وظائف الفئة الأولى، هي مرحلة مؤقتة للوصول إلى دولة مدنية تقوم على المواطنة وبالتساوي بين كافة المواطنين المجتمع. نعم. ولكن للأسف هذه المرحلة المؤقتة مستمرة منذ 100 عام، وحتى صحيح. الساعة لم نصل إلى إلغائها. وأيضا بدستور الطائف كان هناك مراحل لإلغاء الطائفية. هناك يعني في المادة 95 تتكلم عن إلغاء الطائفية السياسية وتأسيس هيئة لإلغاء الطائفية السياسية، إلا ما هنالك يعني للأسف أنه السياسيون كما ذكرت استعملوا بكل معنى الكلمة، استعملوا هذه الطائفية
لتثبيتهم على رؤوس احزابهم ومن ثم على طوائفهم وبشكل ضيق وبشكل سيء جدا. لذلك اليوم يعني صحيح اليوم منذ 17 تشرين نحن تفاجأنا بحالة شعبية بغض النظر عن الثورة كثورة بمعنى بالشق المطلبي منها، هي على المستوى الوطني شيء عظيم جدا، لأنه نزل الشباب ليس تحت شعار مسيحي مسلم سني شيعي أو ماروني أرثوذكسي، نزلوا تحت شعار لبناني. للمرة الأولى في تاريخ لبنان سيدي يشهد لبنان تظاهرات يرفع فيها العلم اللبناني والعلم اللبناني فقط. للمرة الأولى نرى هذا المشهد الملون بالأحمر والأبيض ويتوسطه الأرزة الخضراء فعلا. هلا هل الشباب فعلا بحركتهم هذه نقلوا لبنان من حالة طائفية سيئة إلى حالة لا طائفية؟ أنا لا أعتقد ذلك، ولكن لا شك أنه هناك شيء خلخل النظام المنظومة الطائفية في لبنان، وهناك مرحلة تأسيسية جديدة تبشر بالخير على أن هذه المرحلة المؤقتة للطائفية سوف تزول مع هؤلاء الشباب، ولكن مسألة يلزمها جهد، يلزمها مسار طويل، يعني ليست مسألة أشهر أو أسابيع أو أشهر، لا هو مسار طويل فعلا، خاصة وأن المنظومة السياسية المستفيدة من الطائفية هي لا تزال قوية ولا تزال تريد الحفاظ على هذه الطائفية للحفاظ على زعاماتها وعلى قوتها وعلى حضورها في هذا النظام، وإضافة إلى المرجعيات الدينية التي يعني لا نعلم إذا المستوى المسيحي البطريركية المارونية مثلا قالت تتبنى الدولة المدنية، ولكن لم نسمع آراء باقي المرجعيات الدينية التي هي مسؤولة عن الأحوال الشخصية. المحاكم الدينية لديها دور وإلى ما هنالك. نعم دكتور مكرم، بالعودة إليك، يعني حركة احتجاجية شعبية عابرة للطائفية كما وصفها الدكتور فادي الأحمر. الآن في ظل كل هذا، ما هي أبرز التحديات التي تواجه حكومة حسان دياب في لبنان دكتور مكرم؟ المشكل الأساسي لحكومة حسان دياب هي أن تستطيع أن تكسب ود العالم العربي، وهذا شيء من اليوم الأول. لا أعتقد بأن كان هناك حماسة من دول الخليج وبالتحديد السعودية والإمارات إلى حضن وتبني حكومة حسان دياب. الشيء الأساسي هنا بأن نحن بحاجة إلى أموال وبشكل سريع حتى لا ينهار الاقتصاد اللبناني، لكن أعتقد هذا الانهيار قد حصل ولا مجال للتراجع، وأن هذا النموذج اللبناني الذي يتغنى به اللبنانيون عبر السنين لم يعد قائما، وهي مسألة وقت. الشيء الأساسي هنا علينا أن نحضر الشعب للأسف أن يتحمل هذا الانهيار وأن ينتفض ليس فقط في وجه حسان دياب. حسان دياب سيد العزيز هو حصان طروادة، هو لا يمثل أحد، وهذه الفكرة بأنه يتمتع يعني حصان طروادة من دكتور مكرم؟ إن كان هناك توافق حصان عربي طروادة من تفضل. ليس هناك توافق عربي. حكومة حسان دياب من اللحظة الأولى تم وصمها من قبل الإعلام العالمي بأنها حكومة مدعومة من حزب الله، وهذا هو الواقع. وحكومة حسان دياب قد حصلت على هذه الأصوات بالخداع وبالتزوير، وبأن نصاب لم يكن متوفرا في الجلسة التي حصلت في الأمس، وكان هناك بشكل واضح عمليات قمع وتواطؤ من قبل الأجهزة الأمنية وبعض ميليشيات السلطة من أجل فتح ثغرات من أجل أن يدخلوا هؤلاء النواب كالجرذان إلى مجلس النواب. نحن كشعب لبناني قلنا بأن هذه الطبقة السياسية لا تمثل الشعب، ونحن نعرف بأن عبر السنين تم تعطيل دور البرلمان، وليس هناك من أجهزة رقابية على هذه السلطة. ومن هنا أعتقد بأن هذه السلطة وبالتحديد لا تستطيع أن تقف بوجه العقوبات الاقتصادية على حزب الله، ومع تقادم الوقت أعتقد بأن ستكون هذه العقوبات تجاه بعض حلفاء حزب الله من الموارنة الذي يغطون عمل حزب الله. وهذه المواجهة الإقليمية التي تحصل في لبنان الآن يتحمل مسؤوليتها الشعب اللبناني، لأنهم سمحوا بهذه التسوية الرئاسية وسمحوا بشخص مثل ميشيل عون أن يغطي سلاح خارج الدولة. ميشيل عون أتى إلى السلطة في أواخر في خلال الحرب الأهلية لأنه يمثل الجيش اللبناني، والعديد من الشعب اللبناني إن كان مسيحيين أو مسلمين وقفوا معه لأنه وقف بوجه الاحتلال السوري، ولكن الآن هو يغطي نوع من الاحتلال المعنوي والاحتلال الفعلي للدولة اللبنانية. فأن على لبنان وأهم تحدي الآن أن يعود لبنان إلى الفلك العربي وإلى فلك المجتمع الدولي، وقبل ذلك لا نستطيع أن نراهن على أي دعم إن كان معنويا
أو ماديا من أي من الإخوان العرب وحتى من المجتمع الدولي. وإن لجأنا إلى البنك الدولي وإلى صندوق النقد الدولي بدون أن نطبق إصلاحات، أعتقد هذه ستكون ردة فعل المجتمع المالي على لبنان أكثر عنفا من أي حرب يتكلم عنها المحور الإيراني في لبنان. نعم دكتور فادي، حقيقة بدقيقة واحدة خلينا هلا ناخذ دور الأشخاص الداعمين للسلطة اللبنانية. هناك من يقول لابد من حكومة ولو ضعيفة، ولا بد من مرجع سياسي ولو افتقر إلى التمثيل الوطني حتى يحافظ على ما تبقى من دور مؤسسات في الداخل اللبناني. بدقيقة لو سمحت، شو رأيك بالطرح؟ يعني يا سيدي هم أنفسهم الذين يطرحون هذا الطرح هم أنفسهم أفرغ المؤسسات. يعني ميشيل عون قاطع جلسات مجلس انتخاب رئيس للجمهورية مدة 2.5 هو وحزب الله. الرئيس نبيه بري أيضا يعني أغلق مجلس النواب مدة 1.5 في لأسباب سياسية معينة، اعتبروها تحت غطاء أنه تحت حجة عدم ميثاقية حكومة السنيورة كسموها الحكومة البطريقية اللبنانية. هؤلاء يحاضرون يعني في هذه المسألة، وهم فعلا هم من أغلقوا المؤسسات، من عطلوا مؤسسات الدولة. حتى ألغوا يعني عطلوا انتخاب رئيس الجمهورية في العام 2008 من بعد نهاية ولاية أمين لاحود. فبالتالي لا يحق لهم، وبالتالي الفراغ ليس الشارع من يطلب الفراغ. الشارع عندما نزل اللبنانيون عندما نزلوا إلى الشارع طلبوا بسقوط الحكومة، باستقالة الحكومة، لتشكيل حكومة، وطرحوا البديل بشكل واضح، حكومة اختصاصيين مستقلين هم لا يريدون الفراغ. وأيضا على مستوى الانتخابات النيابية المبكرة يرفضون هؤلاء النواب، ولكن قبلها يدعون إلى الانتخابات نيابية مبكرة. ولكن هذه الطبقة السياسية فعلا تريد الفراغ. طيب دكتور مكرم، بدقيقة واحدة أو حتى أقل لو سمحت، عن فرص الحل في لبنان أتحدث، هل بالفعل لبنان في ظل هذا المشهد عصي عن الإصلاح أم ماذا؟ بدقيقة لو سمحت. لبنان ليس عصي عن الإصلاح، هذه الطبقة السياسية هي عصية على الإصلاح، ومن هنا الشعب اللبناني وهو في الأصل كان يساند هذه الطبقة السياسية في الماضي يطالب بالتغيير، وهذا التغيير سيحصل لسبب بسيط، لأن هذه الطبقة السياسية غير قادرة على إنقاذ لبنان من وضعه السياسي ووضعه الاقتصادي المأزوم. ومن هنا أن مستقبل لبنان قد يكون في القريب في تحديات عديدة، ولكن لا مجال إلى لبنان جديد، لبنان لكل اللبنانيين. لبنان كما عودنا أن يكون منارة لهذا الشعب. نعم، ونحن بدورنا نتمنى الخير والسلامة للشعب اللبناني وللبنان بكل. ضيفي من بيروت دكتور مكرم رباح، كاتب وباحث سياسي ومحاضر في دائرة التاريخ في الجامعة الأمريكية، شكرا جزيلا لك على تلبية الدعوة وعلى كل الإضاءات، والشكر لك أيضا ضيفي من بيروت أيضا دكتور فادي الأحمر، باحث سياسي، على كل كلام القيم الذي غنيت به حلقتي لليلة. شكر موصول لكم مشاهدينا على طيب وحسن وكرم تابع، دمتم بخير، إلى اللقاء.